غادي نشوفو دي غومارك. دونك نبداو اول غومارك. دابا شنو هي زد بار باغي نشد زد ندير لها بار نعاود ندير لها بار. باغ اكزومبل مثلا الا كان زد هو 1 بلس دو اي، فهاد الحاله شنو هي زد بار؟ هي 1 بلس دو اي لو تو بار. شنو هي 1 بلس دو اي لو تو بار؟ هنا كنبدلو لا بارتي ايماجينير بتولي 1 موان دو اي. مزيان. دابا بغيت نشد هاد زد بار هادي اللي لقيت وبغيت نعاود ندير لها بار، هادي اللي لقيت وبغيت نعاود ندير لها بار، هادي اللي لقيتها هي 1 موان دو اي وبغيت نعاود ندير لها بار. قلنا لا بارتي ايماجينير كنقلبوها، كانت عندي هنايا موان دو اي، اش غتولي عندي دابا؟ تولي عندي بلس دو اي. شنو هو هاد النومبر 1 بلس دو اي؟ راه هو هاد الفوقاني اللي هو زد. اذا اون جينيرال الا شديتي زد درتي ليها لو كونجوغي وانت تعاود دير لها ثاني كونجوغي على جوج المرات، فراه غادي تطيح في النومبر الاول اللي هو زد. دوزيامون هاد الخاصيه راه شفناها من قبل، قلنا الا كان زد غيال فراه ايكيفالون ان زد بار ايكالا زد. بحال مثلا كتخبار ما فيهاش لا بارتي ايماجينير دونك ما عندي ما نقلب، موان 5 بار ما فيهاش لا بارتي ايماجينير دونك ما عندي ما نقلب، غتبقى ايضا موان 5. ثم التخوازيام غومارك شفناها ايضا من قبل، قلنا زد ابارتيان اي ار سا ايكيفالون كو، قلنا ان زد بار هو موان زد. باغ اكزومبل مثلا الا كان 2 اي بار كنقلبو، قلنا حنا لا بارتي ايماجينير دونك هادي فيها لا بارتي ايماجينير دونك الا قلبناها بتولي موان 2 اي يعني ناقص هاد العدد. ثم ايضا ناقص 5 اي الا قلبنا لا بارتي ايماجينير ديالها بتولي 5 اي يعني ناقص هاد العدد. دونك زد بار ايكالا موان زد. دونك ندوزو الكاتريام. دونك انتبه معايا، راه بعض الخطرات تيقول لك مونطري كو زد ايت ان نومبر ريال. من بين الطرق اللي خصك تستعمل، ماشي قلت لك الطريقه الوحيده، عطا الله الطرق، ولكن من بين الطرق الا كانت سهله تبين فقط ان لو كونجوغي ديال زد راه ما هو الا زد. الا بينتي زد بار هي زد راه يمكن لك تستنتج ان زد ابارتيان ا. دونك نشوفو كاتريام غومارك اللي هي زد بلس زد بار. دونك نفترضوا حنا ان زد كيتكتب على شكل اكس بلس اي ايكغيك وزد بار دونك زد بار هنايا. دونك زد بار كيفاش غيكون؟ دونك زد بار غيتكتب على اي شكل. الا كان كيتكتب هذا على شكل اكس بلس اي ايكغيك، زد بار غتكتب على شكل اكس موان اي ايكغيك. دونك الا بغيت نحسب زد بلس زد بار يعني هذا زائد هذا، دونك هي اكس بلس اي ايكغيك زائد اكس ناقص اي ايكغيك. اي ايكغيك غتمشي مع اي ايكغيك غتبقى لي اكس زائد اكس هي جوج اكس. وشنو هو هاد اكس هذا؟ راه هو لا بارتي ديال دو زد، سيتادير هنايا غنكتب عطاتني 2 اكس ولكن ما غاديش نكتب اكس، غنكتب فقط لا بارتي ريال دو زد. شوف على حساب شحال كتساوي، كان كتساوي اكس كتبها، كان كتساوي شي حاجه تكتبها. دونك 5 زد موان زد بار. دابا نحسب الفرق ديالهم، زد موان زد بار، زد هي اكس بلس اي ايكغيك موان اكس موان اي ايكغيك. الا كتبتها بحال هكا عندك خطا. فين عندك الخطا؟ في الاقواس، حيت هنا عندي دابا موان، شي بحال قبيله كانت بلس ما كتأثرش، ما احتاجيتش كاع نديرهم. دونك هي اكس بلس اي ايكغيك موان اكس موان مع الموان هي بلس اي ايكغيك. دونك اكس موان اكس مشات، اي ايكغيك زائد اي ايكغيك هي جوج من اي ايكغيك. اي ايكغيك زدتي على راسها يعني جوج منها، دونك عطاتني في الاخير جوج اي. شنو هو ايكغيك؟ ايكغيك راه هي لا بارتي ايماجينير دو زد، لا بارتي ايماجينير دو زد. ثم اخر غومارك اللي هي زد فوا زد بار. نجيو نحسبوها هنايا، زد فوا زد بار ايكال زد هي اكس بلس اي ايكغيك، زد بار هي اكس موان اي ايكغيك. الوغ الا حسبنا هاد لو برودوي هذا، دونك اكس فوا اكس هي اكس او كاري موان مع البلس هي موان، شحال غتبقى لي هنايا؟ عفوا دونك هي شحال؟ دونك هي هذه متطابقة عامة رقم 3 ا بلس بي في ا موان بي، دونك هي ا او كاري موان بي او كاري. هذا كيلعب ليا الدور ديال ا وهذا كيلعب ليا الدور ديال بي. دونك ا بلس بي ا موان بي نفسه، دونك هي ا او كاري يعني اكس او كاري
moins b au carré. B هي y كلها au carré donc égal x au carré moins هنا ندير الضرب دونك نفرق فيه au carré بشكل عادي هي x au carré. شنو هي i au carré؟ i au carré هي ناقص واحد. ناقص واحد مع هاد الناقص بتولي زائد واحد فوا y carré يعني بلس y au carré. دونك هنايا لقينا x au carré c'est-à-dire la partie réelle de z au carré plus y au carré c'est-à-dire la partie imaginaire de z au carré. هادوما لي غومارك اللي عندنا لحد الآن. إذا الآن غادي نمرو لانتربريتاسيون جيومتريك ديال لو نومبر كونجوغي. دونك نشوفوها هندسيا فين غادي يكون عندي الكونجوغي. نفترضوا مثلا أن زد عندها x بلس y و دونك زد بار شحال غيكون عندها؟ غيكون عندها x موان y. دونك نفترض أن m هي الصورة ديال زد ونفترض أن مثلا m بريم هي الصورة ديال زد بار. دونك إلا بغيت نمثل ام اشنو خصني نمثل؟ خصني نمثل اكس في الافاصيل و ايكغيك في الاراتيب. دونك نمثل باغ اكزومبل اكس هنا و ايكغيك هنايا مثلا. دونك هادي هي لو بوان ام زد. دونك دابا بغيت نشوف فين جات هاد لو بوان اللي هي ام بريم زد بار. زد بار شحال عندها اكس يعني عندها نفس لا بارتي ريال ديال زد. دونك عندها نفس لا بارتي ريال ولكن شنو هي لا بارتي ايماجينير؟ لا بارتي ايماجينير هنا واش هي y؟ لا لا بارتي ايماجينير هي موان y. دونك خصني نمثل اش موان y. الا كان y هنا فين غيجي موان y؟ غادي تجي تحتها بنفس المسافه. دونك هنا هي موان y. دونك الا جيت نمثل لو بوان ام بريم غادي تجي هنايا ام بريم زد بريم. دونك كيفاش كتلاحظ هاد لي بوان كيفاش دايرين؟ فهاد لو بوان ام بريم ام زد مع ام بريم زد متماثلين بالنسبه لهاد لاكس ريال. دونك متماثلين بالنسبه للاكس ريال c'est-à-dire le point m prime z bar هي اش؟ هي la symétrie ديال اش؟ du point m d'affixe z par rapport à l'axe اش من l'axe des abscisses اللي سميناه قلنا à l'axe réel. دونك باختصار فدابا راه ام بريم زد مع ام زد كيكونوا متماثلين بالنسبه لهاد لاكس ريال. نعطيو اكزومبل بحال مثلا الا شديتي زد هي 1 بلس 2 اي فين غتجي 1 بلس 2 اي؟ ها 1 في الافاصيل دونك 1 في الافاصيل يعني هنا و 2 في الاراتيب يعني هنا. دونك هذه هي لو بوان ام زد. دابا بغينا نمثلو حنايا زد بار شحال؟ غتكون هي 1 موان 2 اي يعني شحال عندها 1 في الافاصيل ها هو 1 وعندها دابا موان 2 كانت قبيله 2 دابا غتولي موان 2. دونك هي هادي ام بريم دو زد بار. دونك كتلاحظ ان هاد لي بوان هادو راه متماثلين بالنسبه للاكس دي لاكس ريال ولاكس دي زابسيس. دونك هنا كاين عندي نفس المسافه.